شنو الراي ديالكم الاصدقاء في هادشي اللي ديال رمضان؟ شنو ال plan اللي بان لكم؟ متبعين شي حاجه؟ كتفرجوا شي حاجه؟ انا الاصدقاء نقول لكم بصراحه، 2022 كان واقيلا هو اخر عام نتفرج بحال هكايا في التلفازه، نتبع بحال هكا شي ثلاثة ديال الاعمال ولا شنو. من 2023 بقيتش كنتفرج في التلفازه. ماشي زعما داكشي خايب ولا شي حاجه، هو يقدر يكون زوين، يقدر يكون كيعجب الناس. انا ما بق... اول حاجة مابقاش عندي الوقت، وثاني حاجة داكشي اللي كنتفرج فيه ودوك اللقطات اللي كنشوف وكنتفرج، مثلا كنحاول انه في رمضان في النهار الثاني كنحاول انني ندخل نقلب في اليوتيوب، نتفرج في الحلقة الاولى ديال كل عمل ونشوف زعما الا عجبتني شي حاجة نقدر نتبعها. كاين داكشي دابا كيتلاح في اليوتيوب، كاين داك l'application ديال فرجه كاين. ولكن الخوت نكذب عليكم، من ورا كورونا الاصدقاء، ماشي زعما من ورا كورونا، ما واش حنا نفسيا وقعت لينا شي حاجه، ما بقيناش كنتبعوا داكشي، ما عرفتش. لان دابا انا مثلا نعطيكم مثال، دوك السيتكومات اللي كانوا قبل من كورونا، حي البهجه، نقول لكم علاش، الخاوه، البهجة تاني، كنزه في الدوار، تمراجع معكم l'auberge، بحال هكا هاد السلسلات اللي كانوا كيدوزوا، ياك حنا جيران ديما جيران، هادوك كنت كنتبعهم باقي لدابا. بعض المرات بحال دابا انا مثلا فاش كنبغي نريح، بحال كنبغي نتعشى ولا شي حاجه، كنشعل شي حلقة تاع الربيب ديال سعيد الناصري ولا العوني ولا شي حاجه. وبعض المرات كنقدر كاع نتبع واحد السلسلة ديال الحلقات، اليوم حلقه، غدا حلقة وداك. ولكن هادشي جديد الاصدقاء ما عرفتش شنو. عاد تزيد واحد هادشي كنقول لكم على من ورا كورونا، عاد تزيد مؤخرا واحد العامين هادي وشنو لاحظت واحد الملاحظة تقدر تكون ديالي غالطه، ومع احتراماتي لكاع الناس اللي خدامين في هذاك ال domaine، منهم اصدقاء، كاين اللي خدامين des techniciens، كاين ممثلين اصدقاء، كاين، المهم تحياتي ليهم وداك الشيء اللي كيديروا الله ييسر ليهم والله يعاونهم. وداك الشيء كيبان لي الاصدقاء والله اعلم واش ولا شي توجه جديد في التلفازه، ان بنادم بحال هكا ما بقاش كيبان داك المواطن البسيط، دوك المواطنين ديال الهوامش. انا كيبان لي باللي ولا كلشي داخل الهامش، ما بقاش شي واحد برا الهامش. عاد دوك المواطنين ديال الهوامش، داك اللي مقاتل على نهار باش يجيب ديك 100 درهم، 120 درهم، بقاش كيبانوا هاد المهن هادو، بقاش كيبانوا دوك الشخصيات الفقيره، واللي كلشي لاباس عليها صاحبي. او وكاع الابطال ديال الافلام وديال السيريات اللي ولاو جداد المغربيه، كلشي باترونات، كلشي صاحبي لا ساكن في فيلا وعنده la piscine. ويلي يا صاحبي، وتا من داك الموبلات اللي كيكونوا وسط من الدار، دوك الاتات اللي كيكونوا وسط من الدار، و copier coller يا صاحبي. انا هاد الايامات، ويا ربي نكون غلط، حيت هاد اللقطة باغي نرجع نتاكد منها، لان ما يمكنش، انا راه شفتها وعاودت شفتها وكنقول وقيلا راه انا غلط. واو، ونفس الطوموبيله صاحبي، بنفس ال matricule، راكبين على جوج الناس مختلفين. اللي بلاتي راه ماشي عاطيه الطوموبيل في الدور ولا شي، لا، هذاك عنده طوموبيل وهذاك عنده طوموبيل، ولكن في اللقطة ال matricule ديال الطوموبيل هو ال matricule ديال الطوموبيل نفس، درقوها ال matricule اصاحبي. نفس الطوموبيل ماشي مشكل، نفس ال couleur ماشي مشكل، ولكن اصاحبي نفس ال matricule اصاحبي، جوج ادوار مختلفين. وعاد زيد دابا شوف، انا عندي واحد الفكره، السينما دبر راسك، دير اللي بغيتي، سب تعرى دبر راسك، كدير فيلم ديالك كتنتجو كتحطو في السينما، اللي بغى يتفرج فيك OK راه غيجي يتفرج فيك. كدير ديك la promo، كتقول لبنادم هذا الفيلم هذا راه ناقص 18، هذا ناقص 12، هذا ناقص 10، هذا كيجي يتفرج فيك. دخل التلفازه شوية ديال ال respect صاحبي. دابا كيفاش غنقدر دابا انا نفسر دابا انا ما نعرف لولدي ولا شي خويا صغير ولا شي جدي كبير في السن، واخا ما قاعد حتى شي جدي، دابا كيفاش غنبدا نفسر ليه باللي واحد بغى واحد تغير عليه مراتو، قال لي بلاتي شد واحد شد معتا شنو هو شي لعيبة دار لي ديال العكر على القميجه واحد الفم قدا شنو هو، واخا تكون باستك وانت ديال الحمار الوحشي ما نعرف داري نفوت ونقولوا باللي هذيك مراتو راه مكلخه، وغتقول باللي راه داك راه فم ديال بنادم. ولكن بديتي كطراسي ليه في عنقو صاحبي بهذيك اللعيبه، كيفاش دابا غادي نشرحها ليه دابا انا؟ كيفاش غنشرحها دابا انا للدري صغير سولني قال لي علاش كيطراسي ليه في عنقو، شنو غنقول ليه دابا انايا؟ Quand même اصاحبي، quand même زعما ما عرفتش الناس اللي كتبوا هذا السكريبت واش حتى كتبوه برا رمضان كانت واخا برا رمضان راه تلفازه زعما هذه يا صاحبي. انا كنقول لكم دابا انا مثلا انا هذا المواطن الفقير الحقير، دابا ما بقيتش كنشوف راسي وسط من الاعمال الجديدة ديال التلفازه، كنشوف داكشي كنقول واه هاد الناس هادو فين عايشين؟ انا هادشي ما كنشوفوش، انا ما كنعرفش هاد العائلات هادو، ما كنشوفهمش مثلا في ال village حدايا ولا في المدينة ولا شي حاجة بحال هكا. وهاد الناس في شكال صاحبي، واحد الثقافة جديدة وكذا، ما عرفتش كيبان لي داكشي surréel، ما كنلقاش راسي تما في دوك السلسلات. شحال هادي كنت كنشوف داك المواطن البسيط كذا اللي مضارب، دابا المشكلة حتى داك المواطن دابا الفقير اللي كيبينوه في التلفازه كيبينوه غديز، فهمتي؟ هذاك راه ما عندوش، ولكن ما كيبينش لك مثلا داك الحياة ديالو كيفاش كيتقاتل يوميا، الاحاسيس اللي كيحاس كذا، فين ساكن. وانت دابا صاحبي واحد ما نعرف خدام خدمة بسيطة وكتدخل الدار ديالو كتلقى super luxe، داكشي الصداع. الفريع. ويلي يا صاحبي، نتوما واش ما بقاش الفقر في المغرب نهائيا، ولا واش ولينا كلشي لاباس علينا، ولا كيفاش هاد الديكور؟ ما عرفتش، كتجيني هاد القضية بحال هكا في شكل هادشي. وليت كنتفرج كيبان لي داكشي ما عرفتش واش موجه لواحد الفئة ولا ما عرفتش، الله اعلم. عاد تزيد واحد القضية هي اللي كتضرني في بالي بزاف، وهو ديك البلاده صاحبي اللي ولا كيبان بها داك الرجل المغربي، ولا الرجل بلا ما نقولوا المغربي، المهم الرجل وسط من السيريات. واش حاول كيبان بليد صاحبي، واش حاول كيبان مكلخ. ويلي يا صاحبي، اكثرية الا تحط في شي situation هو وشي مرا وديما هو مكلخ، حتى كتجي المراة تعتقد تقول ليه لا راه ها كيفاش وها كيفاش، راه ماشي هكاك، راه بلاتي نفسر ليك، ها عندك الصح ما ويلي يا صاحبي، الله يصوب الله يصوب. وكنتمنى ان هذا يكون غير انطباع شخصي ديالي ونكون غلط فيه، ويا ربي نغير الراي ديالي من هنا لقدام ويرجعوا يعجبوني الافلام المغربية وداكشي، لان كتخسر عليهم فلوس وكذا، خصنا نتفرجوا فيهم، خصنا نستافدوا منهم، ما نبقاوش كنخلصوا هكاك ديك الضريبة ديال التلفازه وداك الشيء وحنا ما كتعجبنا حتى شي حاجة. عرفتي اخر رمضان مع هادشي ديال الاعمال الرمضانية ورمضان ديال 2023.